نسم علينا الخير، أهلا وسهلا، ذوق ورقي وإبداع يا خيمة الفن. أنت تقول، أنا أقول مساكم الله بالخير والعافية والمحبة، رمضان مبارك عليكم يا رب، إن شاء الله يا رمضان ينعاد بالصحة والعافية والقوة للجميع. برنامجنا اليوم برنامجنا راح يكون فقرات حلوة ومتنوعة، وأنا دائما أقول ما أختار إذا ما يكونون نجوم صف أول وهم نجوم الفن من برنامج خيمة الفن، مو لو لا؟ أكيد. اليوم ضيوفنا ما شاء الله حلوين، وما شاء الله هم كلهم أسامي قوية. وقبل ما أبلش، رمضان كريم. اليوم عندنا اثنين أقوياء بالساحة الفنية، هم راح يكون أكيد الفنان حسام الماجد، وما ننسى أيضا راح يكون الفنان حسن نسيم. فنبلش بضيفك، يلا. مساك الله بالخير. مساك الله بالخير حبيبي. أخويا وحبيبي رامي الفنان الغالي. الجميل. الراقي حبيبي. وأخويا وحبيبي. رمضان مبارك عليك، إن شاء الله يا رب ينعاد بالصحة. الجميع، شكرا جزيلا. طبعا أنتم اليوم نورتونا. أكيد، وما ننسى اللي راح يرافقنا الأستاذ صفاء الدين عازف العود، تحياتنا له. تحياتنا أكيد إله. احنا دائما نخلي هيك اللمسات الحلوة. أكيد. وبعد أيضا اليوم راح يكونون فرقة حسن نسيم اليوم أكيد منورينا كلهم، هذا الزي الحلو، وأنت مختار فشي كلش perfect، فأهنيك دائما أنت اختياراتك حلوة. مساكم الله بالخير إن شاء الله. فاليوم حلقة حلوة راح تكون بوجودكم صراحة. فقبل ما نبلش نقول بسم الله وبلش بالاسئله، وراح تقولوا لي شو محضره خلف الكواليس، بس راح اقول لكم سجا شو محضرت لنا اسئله، سجا شنو؟ لا، هاي المره راح تكون شويه مختلفه، لانه احنا بشهر رمضان المبارك، فحبينا الاسئله اللي ما مطروقه، الاسئله الناس اللي حابه تعرف اليوم حسن نسيم هوايه شغلات عنه، وايضا الفنان حسام الماجد. لازم قبل ما ابلش اني خل اقوم اقول يا الله بسم الله، ما محضره سؤال، محضره ورد. طبعا اكيد نقول بسم الله، هاي الك شيء قليل بالنسبه لك هذا يا حسن. والله عراس. انت اني اشوف اليوم بوكيهات ورد اثنين وعندي هماتين اثنين، خليني اقدم شكرا لك. طبعا اكيد ما ننسى زهور الشهد اللي هي قدمت لنا هذا البوكيه الورد الجميل. شكرا. هذا فشي قليل بحقك. كلش دور. okay، فدائما انا اقول ايش ما اقدم الجوائز وش ما اقدم لكم، فهي شيء قليل بسيط. وايضا عندي جائزتين مقدمه من مجوهرات رما راح تكون لكم وانتم الذهب، انا دائما اشوف. شكرا لحضوركم اليوم ويانا. تسلمين قبل تسلمين. واكيد هذا البرنامج برعايه كوزمتك في. نبلش حلقتنا ونقول بسم الله. وضيفك اليوم اريدك لا تقول لي صديقي، رجاء صداقه راح تفوتنا بمشاكل. بدينا زين. جماعتي واصدقائي خط احمر، شوف من هسه نتفق. لا عاد انا اقول لك خلينا نتفق، هذول ربعي. حلو، لا عاد ربعك خلي يحضرونا فد شيء نستفيد. جاهزين وعلى هبل. يابا يابا جاهزين. خلي بالبدايه نسمع فد شيء حلو من عندكم، انتم اثنيناتكم ما شاء الله حلوين اصوات، بس احنا دائما نقول اكو الوان مختلفه بيناتهم، بس اكو connect لابد. اكيد اكيد طبعا. شو محضرينا بالبدايه قبل ما نفوت ب mood الاسئله ونفوت ب mood الاشياء اللي تحير؟ شو محضرينا؟ تمام. فيما مضى وقتا جميلا وانقضى، واليوم أقضي ليلتي أحصي بنجمات الفضاء. ذاك الذي يسقيته من ماء عيني مدة ما عاد يشعر بالرضا. فوضت أمري للذي خلق المشاعر كلها، عبدا ضعيفا تائها متكاسلا متمرضا، عبدا ضعيفا تائها متكاسلا متمرضا، حايرة والشوق بين عيونك، خايفة تحبين ويلومونك، حايرة والشوق بين عيونك، خايفة تحبين ويلومونك، ضالة نص الدروب محتارة، ما تعرفين هذا العشق واسراره، ضالة نص الدروب محتارة، ما تعرفين هذا العشق واسراره. والسهر ذبل سواد عيونك، خايفة تحبين ويلومونك. والسهر ذبل سواد عيونك، خايفة تحبين ويلومونك. خلينا نندلل طريق نمشي ولا واضح، خلينا نعرف تالي. خلينا نندلل طريق نمشي ولا واضح، خلينا نعرف تالي. باقية نص الدرب محتارة، ما تعرفين هذا العشق واسراره. باقية بنص الدرب محتارة، ما تعرفين هذا رامي واسراره. او السهر ذبل سواد عيونك، باقية تحبين ويلوموني. صح لسانكم. الله يعطيكم العافية. انا محتارة الصراحه، بوا على اليمنى على اليسرى، بس خلي يفيدكم رامي بما انه غنيتوا له. اول عمل برز بي حسام الماجد وبيا سنة؟ 2011 اريدك. قبل اريدك. قبل اريدك. انا اكو اغاني اعرفهن كان لك هواي وراحن لغيرك. وراحن غيري. هواي. لا ما نذكرهن لاني راحن أي. بعد. ما يخالف، بالعافية صار من نصيب الفنانين. لا اللي صاروا بالعكس. من نصيبه، بس هو هواي. كل شيء بالقسمة، وانت توفقت باريدك. كان عمل يجنن اتذكر، واخذ مساحته وصداه. لا، الحمد وطلع لله، لنا إيه، الحمد حسام لله. بشيء جديد. هو اللي صنع حسام ماجد. يعني كل شيء نصيب طبعا. يعني والدور اذا كانت لك كان اخذت هذا الصدى. قسمه. أنا خليني لعد أنتقل لضيفي أسألك. الله بالخير. الله بالخير. اليوم حسن نسيم شاب مجتهد، تعب على نفسه وكان مثابر وقال أنا راح أصير. الحمد لله. كلمة كانت كنا ما احنا نقولها إصرار، تهديد للمقابل، لناس كانت مشككة بأمر إنه حسن ما راح يصير. بعدنا. شنو هي القواعد اللي مشيت عليها ووصلت اليوم الحمد لله وشكرا انك تكون انت انسان ناجح وخليت بداية، خلينا نقول هذا المشوار بصمات حلوة لك بالبداية؟ شنو هي القواعد أول اللي شيء مشيت الحمد لله عليها؟ والشكر. وجوز البعض يقول يحسون هاي الكلمة من يقولون احنا باول بايه، يحسوها اول المشوار كلمة يضيع بيها الحكي، بس صدق احنا باول بايه. حلو. واكو شيء انا ماشي عليه، كانوا قبل يقولوا لي خالف تعرف. زين، انا خليني اليوم شوية اتحركش حسام، يعني احنا صراحة خليني اقول لكم شيء، انا بنيه طبابة خير. اليوم حسام صنع اسمه، اسم حلو، كان قريب من اليوم من العائلة العراقية، تمام؟ دائما احنا نقول اكو منافسه بالفن. صح؟ اليوم اكو منافسه حلوة، يعني احنا نقول تقدر اليوم تتعب عليها، لا انا اريد اتنافس بمنافسه شريفه. صح. اكو اليوم دا تصير منافسه بين الفنانين وكانما صارت الشغلة غلب. قاموا تقعد يم فلان، ها اني مشاهداتي 3 مليون، 4 مليون، 50 مليون فليكن. اليوم الفنان صار بهذا وقتنا الحالي ينقاس فنه بمشاهدة؟ لا مستحيل. لعد ليش هسه انا كل لا ما لا اقعد يم تعدد الاذواق، لا بالعكس. لعد يعني مو الا مشاهداتك عالية، اكو شلون النجاح يضرب اليوم؟ يعني مو بالمشاهدة؟ لا مو ترى المشاهدة اكو ناس تشتريها بفلوس يعني. زين. مضبوط. ايش الفائدة انت مشاهداتك ملايين واغنيتك ما مسموعة بالشارع؟ صح. متلقى مسامحة. زين، انت ما صادفك انك تقعد من اصدقائك الفنانين ويحجون بهذا الموضوع؟ هي الاغلبية تحكي بهذا الموضوع. الاكثر. اي. زين، انت مشاهداتي انا اكثر ما من تنطي فلان. رايك اليوم؟ كل من ورايه. يعني كل من ما يحافظ تعقب برأيه. هسه اني اذا احد قال لي اقعد اقول له يابا ترى مثلا انت ما تنقاس بمشاهدة، لو انت من الناس اللي لا مالي دخل. مو قصة مالي دخل، مليت من هذا الكلام. يعني كلها انا مشاهداتي كذا. okay. انا مشاهداتي كذا. okay. واغانيهم ما مسموعة. صحيح كلامك. صح. شو محضر رامي اليوم الحسن نسيم؟ اريد اعرف بمنو تاثر حسن نسيم؟ يعني كفنان لو كشخص؟ يعني انت كل هسه مثلا انا بيوم من الايام تاثرت بشخص معين ومشيت على النهج اللي كان ماشي فيه. فاليوم كحسن نسيم على الفن اللي يقدمه والاغاني الحلوة اللي نسمعها منه، بمنو تاثرت؟ يا فنان، منو قدوتك؟ منو اللي تريد تصير بمكانه؟ ماكو، يعني اذا اقول لك كشخص هسه يجوز انا طلع من قلبي وجاي. زين. جاي الاجدد؟ ايه لا، مو هيك. لا. اذا اقول لك على انه انسان انا اقتدي به هاي حاليا جزء اكون ما قايل لك الصراحه. زين، انطيني ماكو. صوت عراقي. عراقي، صوت عراقي. يهزك، رجالي ونسائي، يعني بس هاي وجهه نظرك، يعني ما يزعلون الباقي. فنان تحياتنا له محمد اوسكار. محمد اوسكار. زين. تحياتنا محمد. له. كلش حلو صوته يعني. زين، والنسائي؟ نسائي والله ما اعرف، يعني انا ما اعرف اميز بهالطبقه. تقول سجا. النسائي ما اعرف. سجا مرة. تقول سجا، أدري، تقول سجا شوية ها. يعني كل ما عندي، ما اقدر اميز باصوات النسائية او شيء يعني. ما تقدر أعرف. تميز لو يعني ما تعرف. ما اعرف، احسن خليني ما اعرف. يعني ما مركز. جواب دبلوماسي هذا. جواب جواب دبلوماسي. دبلوماسي. ما اريد. قاعد نفكر بديو ويا. لا والله، ما حاليا ماكو، ما افكر بديو بصوت ويا صوت نسائي، بس ان شاء الله بالمستقبل اكو. طبعا اليوم احنا حتى نكمل مشوارنا هذا البرنامج يا رامي، خلي ناخذ break انا وياك، نطلع فاصل ونرجع نكمل وياكم حلقتنا لهذا اليوم ويا المع وابرز نجوم الفن العراقي القريبين الى القلب. ناخذ فاصل ونرجع نكمل. نعم، هذه عودة لكم من جديد. أكيد رجعنا لبرنامج خيمة الفن ويا فنانين اليوم وضيوفنا، ومكملين مشوارنا بفقراتنا الأسئلة والأجوبة وهاي الديول دا يصير بين الفنانين. فشنو محضرنا يا رامي؟ والله محضرين سؤال حسام. يا الله. وصلت. يا الله. حسام، بما انه انت معاصر الجيل اللي قبلك وطلعت ويا جيل جديد وباقي زمن الملايين وين؟ راح اختصر لك اياها يا رامي، انت زين. تعرف قبل كان ماكو شيء اسمه يوتيوب، ماكو منصات. كانت المشاهد يريد يباع الاغنية وين يشوفها؟ اليوتيوب او بالشاشه. شاشه. إيه، هاي قبل اليوتيوب. لغة الشاشات تحول المحتوى الغنائي الى يوتيوب. زين. صح. صارت هاي المنصه. تمام، صارت منصة اليوتيوب، فكل العالم ظلت تتابع. هالفترة مو بس الاغاني باليوتيوب. لا. هسه انت مثلا تريد تتعلم طبخه. تكتب باليوتيوب. تكتب طبخه اليوم. تطبيقات أو هواي. كثرة التطبيقات، برامج، صحيح. كثرة البرامج. فقلل من نسبه المشاهدات باليوتيوب. يعني هاي برايك يعني تشتت اكيد طبعا. لو الذوق اختلف لو لا، تشتتت المشاهدات الك. وكثرة القنوات اللي كل فنان له قناة. صحيح. فهمت؟ يعني سابقا كان اللي يريد اغنية مثلا قبل احنا كنا كل احنا محتوانا وين؟ بميوزك الرماس. ميوزك الرماس. مضبوط. فتلقى الملايين موجودة على ميوزك الرماس. ميوزك الرماس. زين. هسه مثلا اني من فانزات نقول حسوني حسن نسيم. انا اشوف اغانيه وين؟ لازم الا على قناته. قناته. تمام؟ زين، التيك توك فاتكم ام ضركم حسب وجهه نظركم كفنانين؟ انا بالنسبة لي ما مستخدمة، ما افهم. بس انا هواي من اشوف لك الجمهور. مقاطع بالتيك توك وضاربه. يعني هاي حسام العالم تنشوف. جزء بدون ما يدري فايدة تنزل له التيك توك. إيه، بالضبط. ينزل بدون له ما المقاطع. اكيد هو اكيد نسبه. يسوون عليه نفس الشيء. sponsor نسبة تيك انتشار، توك، إيه، من نسبة تيك توك انتشار. لليوتيوب. اي يعني ادخل شغال القاه طبعاً. كذا مليون. أي. هو تيك توك على وفيس. على طاري الموضوع التيك توك همات يا رامي، اكو احنا بدنا نشوف اليوم عندهم مقاطع تكون ضاربه بجو الليل. تمام. فاليوم انا اريد اسالك حسن، انا مرات ادخل على التيك توك او بعض البرامج فالقي المقطع هذا اللي انا سمعته اول مرة من خلال برنامج معين يكون عندك اياه، هذا المقطع ماخذيه من جو الليل. حفلة يعني. بحفلة، حفلة. لا انا تحديدا اقصد اللي هي الحفلة الجو الليل، يعني ما اقصد، انا ما قصدت مثلا مال التخرج، لا مو هذا قصدي، مو مال تخرج او شيء. برايك اليوم تقدر انت تقول للمصور او اللي دا يصورك او شيء، تشوف هذا الشيء حلو الك او ضربه الك او تشوفه ما حاب هذا الموضوع بتاتا؟ هذا السؤال والله حلو، بس انه انا من جاي تطلع هاي الفيديو مثلا ما لم يكن بدت بحفلة. حلو. بعلمك لو بدون علمك كانت؟ لا بعلمي. زين. بس ما كان اكو، يعني اذا تصوير ما بي شيء وتصوير محترم. حلو. حلو. هو واطلع كان بصورة حلوة عادي، خليه يصور باي مكان. اي. زين. يعني حلو. ما بي مضرة، وبالعكس بحاي طلعت بحفلة. صح. غيرها طلعت بحفلة، ترند عندي طلع بحفلة، ترند كذلك اذا تسال حسام راح يقول لك عندي ترندات طلعت بحفلات. اذا انت معتمد هنا على الحفلات. مو معتمد، بس انت همينه يطلع عندك سوالف ويساعدك. انت تجرب الاغنية على ال stage تشوف تفاعل الناس وياها. والله ما محسب ابد والله. يعني ماخذ الموضوع بعفويه ابد، ولا محسب لها شنو. انت شاطر. فهي توفقت بعد. الله حلو، هذا هو هذا الانتشار الصحيح اللي احنا دائما نقول عليه. حسام، اليوم احنا نعرف كل الزين حسام من بداية حفلات التخرج لهذا اليوم، فهو احنا نقول الى مكانته الخاصة، هذا الكرسي محجوز الحسام. الحمد لله. الحمد لله والشكر. اليوم اذا اريد اسالك، من اللي صاروا نكون فريق واحد تحديدا خاصة بحفلات التخرج؟ يعني من اني اجي اقول حفلات التخرج مستحليها حسام وكذا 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 وكذا، من هم الكذا وكذا وكذا وكذا؟ من بعد حسام. تحياتنا طبعا لكل الفنانين. اكيد تحياتنا لهم، اكيد تحياتنا لكل طلابنا. صحيح. يعني احنا اللي مستحلين نقول الساحة. اي نعم، انا حددت لك حفلات التخرج. برافو. تحياتنا اخوي الفنان جلال زين. تحياتنا نعم. هالسنة حسوني فات ويانا. اكيد. تحياتنا اكيد. وغزوان الفهد. حلو. يعني خليني انا ما احنا 4 5 4. اي 4. يعني احنا اليوم نقول حسام الماجد، جلال الزين، حسن نسيم، او عفوا غزوان الفهد، هذول الاربعة اليوم مستحلين. ويحيى القيسي. ويحيى القيسي نعم اكيد، تحياتنا له اكيد حياوي. يعني هذول الاسماء الخمسة اللي استحلوا ما اللي فرضوا وجودهم. زين ليش ما قاعد تنطون فرصة؟ والله ما لنا علاقة، ما لنا علاقة. يعني هم خلي الناس تزدرزق. انت شلون والله؟ يعني هي العالم الطلاب يريدون فلان. زين شنو اللي يميز حسام اليوم انه الطالب يريد حسام؟ يا اغنية اخذي لي اغنية من اغانيه ما تسوي جو للعالم. يعني ال character والجو هذا. طبعا هذا انت ليش سماك فنان؟ غير تكون متكامل. صحيح. الابتسامة، الضحكة، البساطة بالحياة. زين. من يجيك طالب يريد ياخذ وياك صوره مثلا ما تعوفه وتروح. بالضبط. صح. البساطة حلوة. احلى حفلات حتكون هي مال التخرج يعني. من احلى الحفلات اللي انت تسويها. احنا طبعا نعيش هاي الاجواء. تعرفين حفلات الصبح تكون صحيح. خاصة احنا الفنانين ما شايفين حياة النهار. بالضبط. اغلبيتنا انت ما تنامون بالليل، شلون تروح للحفله الصبح؟ لازم تتحمل. تأدي. بالنسبة لي ما انام، صار عندي ظرف قبل يوم 9/3 و10/3. زين. كان عندي 9/3 حفلتين و10/3 حفلة. ظرف كلش صعب كان عندي. ورحت كملت حفلات التخرج. ما بين عليك شيء؟ ما بين. هاي مشاكلك الشخصية عفتها تبعدها عن شغلك. بس انت تشوف هاي الحفلات يعني من احلى الحفلات اللي تسويها انت بحياتك. يعني هم الطلاب جاي زين شلون يبقى mood ك؟ يعني الفنان mood، شلون انت عندك مشكلة وتبقى هاي الضحكة وتبقى يمكن الناس اللي حواليهم الفرحة. رامي الفرحة اللي من تشوف الطلاب كلها منتظرتك، من تشوفهم فرحانين بيك، تفصل حياتك الشخصية عن فنك، انت راح تشوف العالم كلها منتظرتك، هاي فرحه بداخلك. الله يعطيك العافية. حسن خليني اسالك، احنا نشوف بالفترات الاخيرة اكيد تحياتنا لوزارة الداخلية اللي تعرف الموضوع المحتوى الهابط اللي بعض من الفنانين او المسمى عليهم الفنانين ال blogger اللي حسب. صار وزارة الداخلية سوت حمله، واليوم الحملة العالم حبتها. تقول لك أنا اليوم صار عفوا من هالمصطلح، يقول لك أنا شعيط ومعيط صار يجي، يا هو جاب هبه ودب قام يقول لك أني فنان، أني شاعر، أني إعلامي، أني كذا. اليوم أنت مع حملة المحتوى الهابط أو تعتبرها حرية شخصية؟ أو تشوفها حرية شخصية. أول شيء تحياتنا إلى وزارة الداخلية ونقابة الفنانين. نعم. هو عندهم فد نظام ماشيين عليه، ما يصح إلا صحيح. قواعد. الشيء زين ياخذوه. لا الشيء زين يبقوا لي. اي الشيء اللي يسيء للعوائل للمجتمع يعني انت معه من خلال كلامك مع محتوى الهابط انه يسوون حمله. هو اكيد هسه ما حد راح يزعل من عندي، لان هو بس الشيء اللي يسيء اللي يحاسبوه او إيه؟ مضبوط اكيد او تصير عليه القوانين. صحيح. بس اني حددت لك موضوع المحتوى الهابط انه انت اليوم مع الحملة للمحتوى الهابط. مع لان على مود لان هواي عوائل تباوع، يعني مثلا انا اهلي ولا جهال اخويا جهال اختي كلهم يتابعون تيك توك، يتابعون يوتيوب، اهلي يعني حيشوفون هيك منظر. صحيح. اي صار اكو موضوع اسفاف بالموضوع، يعني ضاقت المجتمع. هاي تاثر على جيل قادم. فيعني احنا كل احنا مع. مع ازالة ازالة المحتوى الهابط. يعني مع احتراماتي للشباب الباقين اللي جماعة نقول المحتوى الهابط دخلاء على الفن. صحيح. مو فنان يسوي له شغله غير لائقة حتى يدخل ترند. شنو حتى يخلي العالم كلها تتابعه او شيء. زين انت ليش توصل بهيك؟ زين اليوم حسام اكثر شيء زعجك بالوسط الفني شنو؟ الدخلاء. وبعد؟ الدخلاء اللي هم من هم؟ هواية الدخلاء اللي هو مثلا المو شاعر ويصير شاعر. والمو فنان والمو مطرب يقول انا مطرب. يعني هذا شو تقول له؟ شو وين توصل؟ وين وين توصل؟ والنقطة الثانية؟ انه اكيد النفاق. شنو دارج هذا ما يخلص. شنو يعني النفاق؟ فلان حكى، فلان قال، هواي امور. لهذا السبب انت بعيد كل البعد. انا كلش مبتعد، انت تدري ابسط الناس، انا عندي مثلا شغل بالاستوديو اجي اكمل شغلي اطلع. رسالتك لزملائك بالوسط. كافي. مو؟ كافي صدق كافي. والله كافي. انتوا وصلتوا مرحلة بعد يعني احنا نقول over too. over too او انت نجم ما يحتاج بعد. look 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 look. هو ترى ما يقدم ولا ياخر ولا بمعنى ولا له داعي. زين ليش؟ كافي على قولة حسن. كافي. زين خليني ارجع عليك حسن. ما لم يكن ها قد حصل. يمك عشت قصة فشل. مجبورة اعوفك ابتعد. هاي يعني حلوة، انت يعني كانت ال character مالتك عبالك هي اغنية الك، هاي مفصلة الك. صح. اني اريد من عندك شغله. اني سمعت قالوا لي خلف الكواليس انه هاي الاغنية حموش قال لك. حموش تحياتنا لك، هو اللي قال لي اكو فد مقطع يا سجا. تحياتنا له. قال لي اكو مقطع له هو ما غناه اصلا. صح. وبتكمله بس الاغنية ما كفت. اكيد تحياتنا للشاعر كتاب محمد. تحياتنا. هو من كتب ما لم يكن. أي. كتب 4 مقاطع. 4 مقاطع. اي فاحنا اخذنا 3. اخذت 3. زين احنا كان على اساس 2 2 بس انا ضفت 1. الرابع وينه؟ الرابع موجود. الرابع وينه؟ نسمعه؟ نسمعه. انت حافظه اكيد محضرة وكل شيء. لا والله مو كلش محضرة. يلا نسمعه لعد. ما عاد قلبي يحتمل هذا العذاب المتصل، جدا صعب أن اكتمل، كل من يروح بدربه عل شفته منك ليش أحب وياك أحس كنت بسجن، قلبي انكسر مثل الغصين والسبب كان همالك، وانت ذاك قلبي متت فجأة وشخص ثاني صرت، غلطة حياتك ضيعت مثلي بشر بحمالك، في كسرتي لم تكتفي وانا القلت عنك وفي، عدميت قلبي العاطفي يمك بعد ما راح اظل، من عشرتك كل شفت غير الأذية اش حصلت، بس هسه يلا تأكدت ما كنت عندك غالي، انت الذي كان السبب بجروحي بس عوف العتب، قلبي رانك كالعجل منا بعد كل شي انتهى، حالي على حال انكسر منك شفت بس القهر، فارقني وابعد يا بشر، أذيتك قلب هواية شترجى من عندك بعد، ما اريد اظل يمك ابد، غلطة وقلت عنك سند، ما ادري حبك غاية، ما لم يكن ها قد حصل، يمك عشت قصة فشل، هذا الذي لا يحتمل، مجبور اعوفك وابتعد. الله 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 عليك. صدام على إحساسك. علينا هاي أي والله. المقطع. على صوتك حبيبي. اي والله. هذا المقطع انكتب بعد الاغنية، تعبت. هذا منظم. تعبت؟ تعبت. الشباب يجيبون لا لا لنا مو مي. هيك. ها. والله كل ما غنى هاي الاغنية انه ما ادري. شنو موضوع هاي أحسها. الاغنية؟ ليش تحسها؟ على والله احد؟ لا. لا. يعني عايشها؟ حقيقة مو على حد، يعني قلت لك الاغنية جت بصدفه. وصور قال لي غني اغنية جديدة، غنيت هاي الاغنية، وانا هاي الاغنية ملحنها قبل سنة وما مغنيها بحياتي. زين. وكنت بعطيها الفنان هديه. okay. وهيك موضوعها، قال لي غني، غنيتها. يعني وتوفقت. تاخذ فد شعور بس هو مو لك، تتاثر بشعور إي مو لأن لك نقدر نقول. يعني الاغنية اشوف العالم شلون جاي تتفاعل وياها، العالم شلون حابتها، العالم اكو عالم تدخل لي تقول لي احنا متاذيه على هاي الاغنية وهيك شيء. انا والله ضوج يعني بساعتها، بس ما اعرف، اكو عالم تمدحني، اكو عالم تقول لي ليش هيك، اكو عالم تدعي علي. لا عمل متكامل. عمل متكامل، عمل متكامل وشفناك حبيبي. متوفق بالجانبين، بالجانب الفرايحي وبهذا الموضوع. كان الجانب قبل ما لم يكن، كان الجانب كله فرايحي. فزت بيك وقالب الدنيا والامور طيبة. شلون بدلع عليها في شنو الحلقة. التحويل؟ كلهن بعدين ما لم يكن العالم انطبع ببالهم ما لم يكن. زين، جديدك اللي ناوي عليه؟ جديدي ان شاء الله اكو شيء، يعني انا ليش محضر هذا وخايف، خايف عليه ومتأني بيه؟ يعني العالم سمعت هاي الاغنية واللي قبلها حبتها. يعني نقله نقدر يعني نقول. مختلفة النقلة. متأني بيها. انت حلو، هذا معناه انت حلو بكل مكان. بس اكو شيء كلش قوي ان شاء بس الله. هو انا حلو. ادور على هذا الشيء الكلش قوي، انت برايك اليوم حسن يجوز هذا الشيء الكلش قوي يعني كلش اتعب عليه ما يجيب اي شيء. صحيح. يجوز شيء اصلا مو على البال ولا بدون مو على البال، لا، مثل لا، هي صح، لا، صح. قبلها يعني هي حظ، هي توفيق، هي اجتهاد، هي توقيت، هي كل شيء. هوية حسن نسيم. فزت بيك. فزت بيك؟ حلو. زين، ملحن حاب تشتغل وياه عملك القادم؟ صراحة يعني هو احنا سوينا البوم. زين. والالبوم اغنية مو كامل ينزل. هاي الاغنية راح تنزل ورا العيد الحاني، واللي وراها محضرها ملحاني. حلو. بس عندي تعامل اكيد ويا الملحن اخوي وحبيبي الراقي ملحن علي ضياء اللي لحن فزت بيك. تحياتنا له. وعندي مع الملحن ادم اياد. ادم. وان شاء الله يعني حسن احنا حنسمع شيء قوي هاي المرة، اقوى من اللي سويته ان شاء الله. انا ما يعني شلون اقول لك شيء قوي، انه انا مقتنع به شيء قوي. صحيح. بس ما اضمنه. ان شاء الله يا رب اكيد نسمع لك يعني ما اعرف شنو الراي، ما اعرف شنو يحبون هيك. اسمع لك الاقوى والاقوى. قبل ما اقول الحسام، حسام محضرين شيء انا وياه بالعيد. حسب تحلف عليه حسام. ما ادري ايش عندها وياك. هاي من قد ما اني احب وجودك وياك. شوف خليني اكون صريحه وياك. انا دائما كل ما اختار فنان يعني فعلا انتم اصدقائي قبل ما تكونون علاقتي بكم بعيدا عن موضوع البرنامج، فاحب الانسان الصريح. صح. انا بنيه صريحه واحب احكي طق بطق. وانت تحكي طق بطق. لا يحكيها بالمنزلة. خلينا نحكي طق بطق. خليني اشربكم قهوة. تمام، راح تكون قهوة حلوة. حياك الله، رمضان كريم. شوية قهوة قلنا حتى يعني الاسئلة تكون حلوة، تجاوبني على مثل ما اني اريد. حياك. زين، عرفت شلون؟ طيبة لو لا؟ انت ما تجامل، انا ادري بيك انت ما تجامل، حتى اذا ما طيبة قول لي ما طيبة. عاشت ريادي. الله. صحتين بالعافية عليك. طيبة. عاشت ايدك. حسام، يا حسام شكرا حسام، خلوها بداية هاي حتى شنو شوية يعني. لا تقولي لي اقرا لي الفنجان. اقري لي الفنجان. والله تقول العصفوره. اي. برج القوس. برج القوس عنيد وهوائي. اي. okay. برج القوس طبعا. حسام، هواية دا نشوف اكو فد مشاكل هواية دا تصير بالوسط الفني. انت لا اليوم ولا البارحة، انت من زمان فارض نفسك واسمك واحترامك على العالم، فلهذا السبب الناس والعالم تحبك وتحترمك. دا نشوف بعض الفنانين صاروا يطلعون على التيك توك بطريقة هو مو فنان، يعني يصعدون، عرفت الجولات انا اقصد بيها اللي راحت هيبة انه انت فنان، انه انت رسام، انه انت blogger مثلا. فانت اليوم لو انطرح عليك انك تصعد live بجولة التيك توك، بس خلينا نقول ما يعني حلوة، جولة حلوة مع الاصدقاء، وكان مبلغ قوي حلو، مبلغ مغري، حتوافق لو لا؟ مستحيل. بصراحة. مستحيل. وان كان مبلغ قوي. ما جايبه بتعب. صاحبي ما تغر الفلوس. لا مو قصة فلوس. انت اولا ما تعبان برزقتك راح تجي. زين. واذا قالوا لك جولة عادي قاعد على فاتح بث بالتيك توك وها وفلان والمحتوى مالتك شنو؟ زين انا اعرف ناس ارقام تدخل لهم. خلي اي من خلال هاي القعدة. بعدين رسالتك لهم شنو؟ بعدين. اي فعلا. اعرف البعدين مالتهم. يعني انت في حال توقف هذا التطبيق وين راح؟ وين راح يروحون؟ هنا تسكن العبارات. مو باكر عقب التطبيق ينلغي عادي وتصير. ايش راح يسوي؟ محتواه شنو كان؟ شنو هو المحتوى اللي قدمه؟ محتوى هابط؟ انا اسميه هذا برنامج الجدوى. بالضبط. الجدوى؟ وكأنك في قلبي. اي والله. يعني اليوم انا انتظر واحد حتى يدعمني ما اعرف شنو. يعني اشوف العراقي ملك بكل مكان، بكل زمان، بكل عصر، بكل تاريخ. مع احتراماتي لكم. نعم. اكو نجوم فنانين، انت ما مجبور تفتح live، انت عندك حفلات. يعني اليوم صح. انت اسم انت يقدر يفتح live ويقدر ينزل. نعم. اذا هو ما عنده شغل ويقدر يشتغل. اطلع اشتغل. لا احنا بالنهاية هو احنا نقول حرية شخصية، بس انا اليوم اللي اخذت منه انه حسام الماجد يقول اللي يصعد كفنان اي فنان كجولات التيك توك فهي على مثل ما قلت انت فهي جدوى. طيب حسن، شنو المسمى اليوم للجولات التيك توك للفنان، للممثل، للشاعر، لأي مسمى شنو نقدر نسميه؟ هو قال لك أنا أعتبرها جدوى، شو تقول أنت؟ أنا راح أقول لك شيء وأنتي فهميني، أنا ما أقدر أقول غير شيء. شنو هو؟ هي حرية شخصية. حرية شخصية. وأنا كأني ما أقدر أصعد. كأنت؟ وأنت ما أقدر أنا. إذا معناته الموضوع ما مقتنع به. يعني ما يعني نفس يعني هم جدوى، يعني لا اليوم، يعني ما تشوف الفنان ولا بعد، يعني بعد سنة سنتين عادي ما راح تغير شغلك. المشكلة يعني شيء ما يتغير. المشكلة راح تفتح بث اول يوم، راح تتعود عليه ثاني يوم، ثالث يوم راح تصير حالك حال الباقيين. صحيح. يلا اريد تكليف يعني حتى ولا بث. يعني هذا الشيء انا شيء من اقول شيء ما اسوي ما اسوي. مع العلم أنا أعرف بيك أنت مو من الناس المجتهدين أو الاجتماعيين بال social media اللي يفتحون سنابات انستغرام صباح الخير كذا. حساباتي كلش الحمد لله قوية، ويجوني أصدقائي مثلا على تيك توك عندي متابعين يعني حلوين زين، يقولوا ليش ما تفتح؟ افتح وهيك يغرون وهاي، اقول له والله الوقت اللي أبد. ممكن تفتح، وعندي مرات يصير عندي الوقت اني افتح. انت انسان غامض. بس كاني ما انت انسان غامض، هذا اللي اعرفه عنك. اليوم حسام تشوف الانسان الغامض ينجح بحياته؟ انت انسان غامض؟ انت انسان غامض. شنو؟ لا حسوني ناجح بحياته، الله يوفقه. لا هاي منتهين منها، بس هو غامض مع يعني ما تحكي كنجاح، انسان غامض ما يريد يبين حياته الشخصية لل social media. اي هذا الان اريد اسمع منك، صحيح او يعني تقول لا انا ما اقدر هيك اكون؟ وانا اقاطعكم، انا ما اريد امشي ويا الكل. حريته الشخصية تتميز. إيه اكو حرية شخصية، اكو العالم تريد من عندي ادي لهم اغاني، تريد انه احضر حفلاتهم هاي يعني، وانا هذني السوالف يعني ما راح اقصر بيها. راح اجاوبك بمكانك. يلا حسن. يحب العالم تشتاق له. ما يريد الناس تشوف حياته. يمكن هاي فقره مهمة حلوة، يريد يشوف يخلي العالم تشوفه من خلال الحفلات. ايش قد الواحد المفروض يغيب حتى ما اعترض على حسام. اذا كان صح ولا غلط. جواب دبلوماسي عجبك مو؟ ما اعترض. ما اعترض. خلي يقول له صديقك خلي يسمعني شيء. لا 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 وداعت حبنا والعشق كله من هالروح انت اغلى، الدنيا بغيبتك ذلة حبيبي، حبك يسوى العالم واهله، انت الماكو شي مثله، باقي وياك للقفلة حبيبي، اخذني العالم الشوق اطير وياك لي فوق، ترانا هواية مخنوق احس محتاج اشمك، حياتي جنة وياك اللي الله سواك، بحيث بقلبي خلاك. تشوف شقد احبك براسي انت وما حد يشيلك، اللي تموت تفاصيلك براسي انت وما حد يشيلك، اللي تجنن تفاصيلك ميت بيك شحكيلك حبيبي. هاي شوية قلت. هاي المن هاي نزلت الاغنية. اكيد تحياتنا الحبيب واخوي المبدع الملحن نور الزين. تحياتنا إلى اكيد. رامي، اريد من عندك حضر لي فد شي بسيط، فد كلمتين ثلاثة من عندك اربعة، اريد اسمعها بصوت حسن. هو اكو عمل انجمعنا به انا وحسن ببداية حسن نسيم. ما انسى. انا اصريت يكون هذا العمل لك. هو كان راد يطلع من عندي العمل ورامي رجعه. خل احكي لك. يعني طال احد غيرك؟ لا، رامي رجعه. الاغنية اسمها بالسلامة، مو؟ تقول ما اريد اشوفك روح، ما اريد اشوفك روح من راسي وخر. اي ليش وقت تظل سهران بس بيك؟ اي والله انت وذكرياتك بالسلامة. انا ما احتاج المايك لك. انت وذكرياتك بالسلامة، انا انسان ما يرد بكلامه. راحت برا من قلبي وغرامه، حيل اعذرني وصلت للكرامه. ما اريد اشوفك روح من راسي وخر، ليش وقت اظل، ليش وقت اظل سهران بس بيك افكر، كلش عزيز الروح ما راح اذلها، عفتك وعفت الناس والدنيا كلها. بالسلامة وبالسلامة، شغلة وصلت للكرامة. بالسلامة بالسلامة، قلبي ما يذل غرامة، قلبي ما يرد كلامه. تعبت اغير بيك، تعبت اغير بيك، انت ما تتغير. واكبر بانسان، واكبر بانسان يموت اذا يكبر. لا تكمل المشوار. نسمعها من عندهم اثنينهم، نسمعها من عندهم اثنينهم. لا، انا راح اغني له اغنية من كلام. okay. تعبت اغير بيك وانت ما تتغير، واكبر بانسان يموت اذا يكبر. لا تكمل المشوار بلياك راح اقدر، انهي الكلام وروح يلا لا تتاخر. لو راح عادي ماكو مشكلة، راح اظل اشتاق له، غير اعيش ببهدله وفراقه يشلا قلبي. لو راح توقف الدنيا صدق، اصلا اتعب واختنق، هو قلب المريد لو راح غيره منو يحس بيه، يسأل علي ايش بيه، غيره منو يحس بيه ويسأل علي ايش بيه، هالبشر يسوى الدنيا غيره ولا حبيت. هذا حبيب عيوني، أهلي وحياتي وكوني، هذا حبيب عيوني، أهلي وحياتي وكوني، قابل بدون شلوني يا عالم مدلية، قلبي بقلبي بقلبي يبقى حبيب قلبي، قلبي بقلبي بقلبي انت حبيب قلبي. صح، عاش صوتك، عاش احساسك. رجعتك كم سنة اليوم؟ هاي كم سنة رجعتنا؟ هواية اليوم والله. زين، اني طبعا احنا وقت عندنا قليل، بس اني اخر سؤال تسمح لي، تسمح لي. ما تقدرين؟ متونسين وقاعدين بامان الله. هذا اخر سؤال، هو طبعا راح يكون للاثنين يعني. زين. اكيد سؤال يقول، شو يقول؟ شو يقول؟ اريد من عندك حسام أي. تعطيني اربع اسامي من الفنانين، طبعا تحياتنا كلها اصدقائك واحبائك وماكو اي مشكله، لكن ما نختلف انه انت تشوفهم من هذول الاربع فنانين الشباب، حاصرين الشباب، تقول هذول يعني يستحقون يعني كلمة نجم. احنا ما نريد نقول صف اول، نقول نجم بكيفك، بس انا اختاريت لك اربعة حتى ما تو عليك الحسبه، فعدد لي اربعة بس اسامي بدون ما نذكر الاسباب، والباقي مع كلها كل حبنا اصدقائك. واعتزازنا. أكيد، لكل تحياتنا الفنانين للجميع يعني. اربعة قريبين. كلهم نجوم والله. شوف، ما تقدر ولا توقعك بمشاكل. يعني اسمح لي هذا الجواب، انا حابة اسمع من عندك، ومع العلم ارجع واقول لك كلهم اصدقائك وما حد راح يزعل من عندنا، بس لابد اكو اربعة قريبين. صح، اي اكو ناس وصلوا. منو هاي الاربعة اللي انت برايك؟ هذا بالنهاية هو حرية شخصية. محمود تركي. تحياتنا له. تحياتنا الاسم تحياتنا الثاني؟ له. نور زين. تحياتنا له. تحياتنا الاسم له. الثالث؟ رحمه. تحياتنا لها. حسام رسام. على ما شاء راسي. الله. انت شوف. ما شاء الله. يا الله. أهنيك على لا، هذا والله الجواب. صعب. فعلا والله. جاوبني وارجع واقول لك هم كلهم اصدقائك وبس. نريد اربعة غير اللي قالهم. اللي اشوفه تعب. اي. يعني انا احبه. okay. واشوفه تعب، انا اي واحد يتعب اكيد اشوف نفسي بيه تجسد واقوم الشخص. احبه. نعم. لا، اقوم احبه انه هذا تعب يعني يستاهل كل نجاح. محمود الغياث. محمود الغياث، محمود. تحياتنا له. ومنو بعد؟ اعطيني فد اسمين. انت قلتي لي بس اسم. طيب بما انك انت جاوبتني اسم واحد، هذا اخر سؤال لك، ايش قد تقدر نسبه نجاح اليوم حسن نسيم بهذا الوقت الحالي من 100؟ مستحيل راح اقول لك. لا ليش؟ يعني أنت وين مستحيل شايف؟ راح انا أقول اليوم لك. وين اشوف نفسي؟ يعني انا اشوف نفسي اقول لك هسه مثلا هسه انا تسالني مثلا اقول لك 50%، تقول لي والله 50 ما الثانية، اقول لك ال 50 الثانية بالطريق بعدها جاي. يعني مثلا امشي بالشارع، جوز ماشية أنت بالشارع تشوف العالم نفسك. لا ما عليه بالعالم. انت لازم. لا صدق والله ما شو نغز. بابا شو هذا؟ اسم الله عليك، اسم الله. اسم الله عليك، اسم الله، اسم الله. طبعا رامي، احنا اليوم استمتعنا، كان أي والله بودي يا ابقى اكثر وياكم، الله والله يشهد. يابا حلقتكم حلوة. حلقتكم حلوة، انتم اثنيناتكم حلوين صراحة. تسلمين. اسماء حلوة، اسماء نجوم فن حلوين، اتمنى لكم الموفقيه يا رب. انت نورتنا اليوم جدا. بنوركم يا روح. فدوى اروح لك، وايضا بعد أكيد والله. نورتني يا حسن. حنختم؟ شكرا لنوركم، وانا كلش سعيد بهذا اللقاء. فدوى وياكم. لك. اكيد اوجه تحية جدا كبيرة لوالدي ابوي. تحياتنا له. علاء الدين، انا مو حسن نسيم، علاء الدين. ها. يعني انا احب اسمه وقايله قبل. حلو. حلو حلو، يعني حبيبي، هذا اوجه له تحية اسم فني حسن نسيم. اي. اي يعني ابوي. احنا هم نوجه لك تحية كلش يا اوجه له عمو تحية، واوجه على هذا الأب الانسان الروحي اللي أبو يجنن. زهيرة. اي والله. الاب الروحي عصام المعيدي اوجه له تحية، واوجه تحياتنا لهم اكيد كلهم. شخص يدعم ابنه او يدعم صديقه قبل ما يصير انه فنان. حلو. مو بعد ما يصير انه عجبه الموضوع. مضبوط. لا قبل ما تكون انت ولا يعني شيء. والدك يكون سند له، سند قبل. له. من البداية. قبل الموضوع اي. الله فكلش يحفظه. كلش احبه، يعني خطيه تنزل اغنية اشوفها فد 100 مرة باليوم. ان شاء الله يا ربي بوجودكم، أتمنى لك وتحياتنا كل اكيد الموفقية. لوالدك ولكل احد اليوم ساندك، شكرا لوجودك اليوم ويانا، شكراً. اضافه حلوة انت ونستنا وشرفتنا بحلقتنا، والله. وايضا بعد غني عن التعريف يا حسام، انت دائما تكون شيء مميز تسلمين قلبي، كلش دوم. ويا العالم ويانا، فشكرا وضحكته لك. الحلوة للجميع. اكيد. نقول رمضان كريم على كل المتابعين والمشاهدين والكادر هذا الجميل. اكيد، شكرا لك. شكراً لك. ما ننسى ونرجع ونذكر هذا البرنامج اكيد برعاية مجوهرات رما، وما ننسى انه ايضا زهور الشهد، وايضا cosmetic الفي. حلقاتنا حلوة مميزة من برنامج خيمة الفن. شو نقول لهم؟ نقول لهم bye bye، في امان الله. مع bye bye. السلامة. مع السلامة.